السلام عليكم البنات، كي درتو؟ كي بقيتو شويه؟ كي درتو مع صحيحه؟ كي بقيتو مزيان؟ العائله كلشي بخير؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. بما اننا مقبلين ان شاء الله على فصل الصيف، كنبغيو شي حاجه خفيفه. جيت نشارك معكم الطريقه ديال الفلفله صحيه وما فيهاش ليدام بزاف. اللي ما كيبغيش ليدام، انا كناخذ الفلفله وكنغسلها كنشفها صافي وكندهنها غير بشويه، ولا كنرشها بديك القريعه ديالي هكا. كندهن يدي بزيت وكندوز عليها. هانتوما كي كتشوفوا معايا غير هكا صافي. كنستف لا كونتيتي اللي عندي في اللاطه وكنديرها في الفران. كتجينا سهله في التنقيه وكتجي واحد المذاق ديالها رائع، وما كتشرب لنا لا زيت لا والو، ما كتعذبناش حتى في التنقيه. كتجي سهله وزوينه وحاجه صحيه، يعني بلا داك الزيت وداك الشيء اللي كيخاف من الزيت ما كيبغيش الزيت. هكا راه كتجي صحيه بزاف. البنات كي كتشوفوا معايا من بعد ما درتهم في الفران وتشواو، هانتوما كي كيجيونا ساهلين في التنقيه بسهوله، ما تيعذبوناش هانتوما، وما شاربينش الزيت، وتيجي المذاق ديالهم زوين. تنتمنى من الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من لي جيم ولا لايك. شكرا لكم بزاف. هانتوما البنات هذا هو الشكل النهائي ديالها. الفلفله مشويه، الفلفله مقليه في الفران بدون زيت، كتجي رائعه وسهله. كنتمنى من الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.